معرفة أشراط الساعة انتدأ أشراط الساعة حادث فليتو يفلت إذا الدنيا زئا قربا مخانا إذا الدنيا زئا حتصير مخانا عدمئا إذا كله زوسدنا يو كله زنتاي تمرتخا وسيدنا إذا الدنيا زئا ولو ننتنا واحد حتصاريا كالا عالم الله دصبينا إذا عالم زدماني مسائيو ترتر دايبلو أحواتي اتحزنا يزلنا درسي بزعبا ملكتات ناي يوم القيامة نفت درسي نحلف اتزترف مأنتي كنريو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبرات أحوات كبرات أحات إذا حزنا يزلنا دروس بزعبا ملكتاتنا يوم القيامة ملكتاتنا مسأة عالم إذا عالم زياء تودأيت مخانا زياء تودي أدماني كالا عالم يصبينا خمزلو إتا عالمتي إيو اتنايزل ألم عالم زبهال لذلك ربنا سبحانه وتعالى نزاد دنيا زياء ولاون أبقى اتي إسلاما يخون تنعو دقزؤو نعو دمئززو يخون نتي نعو ديقزؤو يخون ربنا سبحانه وتعالى يرزقو يبلعو يستيو تعنا يهبو قنزو خلو زي ملكت نايفوتو تايكونن اتي ملكت نايفوتو تنتايو اتي نزفليتو ناب رب سبحانه وتعالى توجه زقبري اتي نزفليتو ناب رب سبحانه وتعالى مؤزوز دخونه نسيوتي زعابيه باريانا رب سبحانه وتعالى زقرب كان رب سبحانه وتعالى قبرك دخل أحواتي كساب لهم معنتي بزوح ملكتاتنا يوم القيامة زورد زرأنا يو بعيننا بزوح بزعبؤ تقيسنا لومون نفت درسناتنا إنا نقصل دلنا حدش دي رأنا يو دماني بزعبا ملكتاتنا يوم القيامة كنوسدينا كافت ملكتاتنا يوم القيامة الترأي كمون زر أي زلو نبي صلى الله عليه وسلم دنقرنا انتأيو إلوما النبي عليه الصلاة والسلام كثرة القتل إلو قتلتك بزح إلو الله أكبر زي عبي ملكت نبي صلى الله عليه وسلم نبي مخانم لأخنا يا رب سبحانه وتعالى مخانم اتدزارب وزربا كاب رب سبحانه وتعالى دمزي كافت فتاري نزي عالم زي بتقبب دفترو فتاري كاو دمزي مخانو زربوهم تفلت مالتي سلازي النبي عليه الصلاة والسلام دبلوو حنتو انتخونا مريت هيتودقني انتاي دقا كل تخكل يعني ناي بحقي انتاي يخون مالتيو اتزبلوو بتخكل يمتسئ سلازي كافت الزبالونا كثرة القتل لهم النبي عليه الصلاة والسلام انتهي لهم النبي عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يكثر القتل لهم يوم القيامة ايتمتسئنيا كساب انتهي زخون كساب مكتال دبزح لهم النبي عليه الصلاة والسلام الله أكبر حتى يكثر الهرج لهم النبي عليه الصلاة والسلام تم صحابة لهم النبي عليه الصلاة والسلام انتهي مالتي هرج لهم انتهي مالتي هرج إلى أمم النبي عليه الصلاة والسلام قال القتل مقتال كبزحي لهم النبي عليه الصلاة والسلام عجيب بزعبا زند حر دارئينا نايز حالفة كان دي تاريخ وسيدنا خمي عينة مقتال كم زنبري خم تزتغسنا يوناي التتر كأتون كله خصاب كن دمنتاي سب كم زقتلو كم أون متان بعيننا زرعاني وخونا لنا دماني أبز أوان ناس كن رأي أبز أوان نازي كان دي عينة مقتال الله سب نمنتاي قتيلو ايفلت نمنتاي تقتيلو ايفلت وقق بزيحو سب ننحدحدو يقاتل ابز خدكايو من قد انتاي يخون مالتيو سب يرقفالو ازي مقتال ازي موت ازي انتاي زردأكا ازي قربنا علامات يوم القيامة علاماتنا يوم القيامة ملكتنا يوم القيامة تقرب كم زلائيو زردأكا ازي قدايز مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام توجيهي بمنا أبز أوان زخون كله موت دبز حلو أوان انتاخ نقبر على النايلوم
مقتال دبزحلو اوان انتي خنقبر علينا يلوم النبي عليه الصلاة والسلام إلومنا عبادنا برب سبحانه وتعالى خنقبر كم زلنا أمو أبز اوان زي عبادة اندحر دا تقبر كونكا أفتي قتلت دبزحلو اوان اندحر دا عبادة تقبر كونكا لكع كم ناب نبي صلى الله عليه وسلم هجرة زقبر كان ناب كم زخدكا رب سبحانه وتعالى يحسب الكايلومنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا كل زي انتهي زرداك إذا قد زي قرب القيامة زا قيامة زي بأفدق خمزلا كنت انكغلا خمزلنا يردأنا كذلك كفت النبي صلى الله عليه وسلم دنقرونا دماني كفت علاماتنا يوم القيامة انتهي لنا تقارب الزمان الله زي دماني عجيب جزيه كقراربي لهم النبي صلى الله عليه وسلم دحر دارينا يحجي جزيه كميل يحلف لكع كمزي حنت معلتي كم حنت ساعات كوينا لكع كمتي نبي صلى الله عليه وسلم دبلوه انتهي له من النبي عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان لهم كساب جزيه زك قراربي لهم الله أكبر بل له من النبي عليه الصلاة والسلام تكون السنة كالشهر لهم ورحي كم من تاي كتكونها إلى من النبي عليه الصلاة والسلام عمت انتهي له من النبي عليه الصلاة والسلام عمت كم ورحة كتكونها إلى منها ورحي كم سمون كتكونها إلى من النبي عليه الصلاة والسلام لحراي انتهي لهم سمون كم حنت معلت كتكونها حنت معلت دماني كم حنت ساعات كتكونها إلى من النبي عليه الصلاة والسلام حجن دحر دارينا يو كند منتاي جزيه يحلف له كند منتاي جزيه يقوي له يعني لو ما أنت مثلا دحر دا جمعات كوينا زا جمعات زيها كميلا حالفة ميسات خالقت جمعات تركبك ورحت مس ورحت خيد عمد خيد حمتي مس كم زين دابلت جزيه يقوي له طبعا زخل مقياي نايز جزيه زنا منتاي زغربنا دلو ناب رب سبحانه وتعالى زغربنا زلو سلازي حواتي زون كفت النبي عليه الصلاة والسلام دي نقرونا بعيننا نريو زلنا مقوياي ناي جزيه بعيننا نريو زلنا حدا خفت النبي عليه الصلاة والسلام دي تقصلنا انتهي مالتيو علامة كفتنا علامات القيامة كفت علامات ناي قيامة لذلك يا اخوان إذا جزيه خمزيلو قوي ينكله دحر دا دي تتأكم كالو دحر دا عمد كم ورحت قوم كوينا موقع عمد زيان دحر دا صغير كان نفتن دحر دا تفيكايا بركة دا يقول اوان سلازلنا زو اوان زين دحر دا دي تتأكم كالو كاب علمي خايو اب رب سبحانه وتعالى مسكدكا انتاي دي بالكاخت بصحي خمالتيو بزي حسنات سلس بصح نزي اوان دقايا يلو دلو انتا تكبر لكا قتقالات افعل لكا مسؤو مئنت انتا تأكب حسنات مئنت تأكب مئنت انتا تأكب مئنتي يعني اتي مصحف ناتكا اب يوم القيامة اب رب سبحانه وتعالى تمصل اوان انتاي كمص مئنتي مليئو بذكرنا رب سبحانه وتعالى بصلاة بعبادة بزيتات مئنتي كملئ مئنت انت تكبر لك يعني كتبقاي لك نبع عمل صالح كذلك خفتي نبي صلى الله عليه وسلم لتغسلنا دمان انتهى لنا كمتسي يدبلون النبي عليه الصلاة والسلام انتهى له تقارب الأسواق إلى من النبي عليه الصلاة والسلام عجيب زون بعيننا نريو زلنا أبز أوان زمالتي والله زي يا أخواني انتا إذا رد أكان دحر دألك زي صدق النبي صلى الله عليه وسلم وصدق رسالته اتحق النت رسالنا النبي صلى الله عليه وسلم درئي قداي مالتي زي قدم دحر داري خايو كاب شوغنا بشوغنا خد كيد انتا ينيرو خاب حدا جزا خانا بشوغنا خد كيد نويح اواني وستل كانيرو مالتي ويدماني دترحا حق نيرو دحر دارينا ابز اوان نازي لكن اب كل خبابي شوغ دا يبول لي يلن كاب شوغنا بشوغ دماني دبزح عينتات وكوان زملؤو اسواق له مالتي اذا انت عايز ردأك زي النبي عليه الصلاة والسلام دبلوه تقارب الاسواق زي كفت علاماتنا يوم القيامة حد خوي الله اكبر رأيوه يعني شو أكله لا تبهله عب حد خبابي كنت من تايد خون أسواق له مالتي بزح أسواق له أزي حد خفتي نبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا انت إمالتي زي علامة من علامات يوم القيامة إمالتي كذلك كافت النبي صلى الله عليه وسلم دنقرونا دماني انت يعلنا ظهور الشرك
في هذه الأمة عجيب أبزاء أمة محمد صلى الله عليه وسلم انتهيك الرأي إلى من النبي عليه الصلاة والسلام شركخ الرأي إلى منه سبحان الله رب سبحانه وتعالى نزاء ما زي دحر التوحيد مسهابا بدحري انتهي تخون مالتيو كابز توحيد زنا بشركة خدل أوان كما سئلوا من النبي صلى الله عليه وسلم بل النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم قيام الساعة أي متسنيو كساب قبائل اللو قبائل كاب أمنا محمد صلى الله عليه وسلم يعني قبيلاتات مالتكو أيو قبيلاتات نامنتاي قيراين لهم النبي عليه الصلاة والسلام ناب شرك قيراين لهم توحيد قديفهم سي نامنتاي خديهم لهم النبي عليه الصلاة والسلام ناب شرك خديهم لهم مالتي زي اخواني اندحر دارينايو على سبيل الافراد اندحر دارينا ناي نفس وكف سب اندحر دارينا ابز امازي كندي شركتات ترخيبهم زوان زي اندحر دارينا قال سبات نقبر دسقدو سبات اللونا قال سبات نمنتاي دسقدو اللونا نضريح دسقدو سبات اللونا قال سبات نتاي تقبروا اللونا نشجر دسقدو سبات اللونا قال سبات اللونا تغلال لقى بسلمنا وصيم دماننا منتاي داتو نابكال عينت اديان داتو دماني اللونا زب مولو ازنتاي زردأك مالتيو زب مولو ازي كافتو قرب القيامة قيامة تقرب كم زلا يزردأك قيامة تقرب كم زلا يزردأك ازي دماني حدا خافتي صدق قول النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام دبلوه حق النت دلوه قداي مخانو زردأك حدا نقري مالتيو زون ترأيو ويرأي اللو أبزقوا النازي كندي سبات منتاي زت لغلقوا سبات اللو مالتيوم أبشرك زودقوا سبات بزحات اللو إزي حدا خفتي علامات ملكتاتنا يوم القيامة كذلك خفت النبي صلى الله عليه وسلم زنقرنا ملكتاتنا يوم القيامة دبلونا دماني كمتسي وخرأي دبلونا دترى آية أبزقوا النخ أنت يالو كثرة الفحش لما النبي صلى الله عليه وسلم وي ظهور الفحش لما النبي عليه الصلاة والسلام وقطيعة الرحم وسوء الجوار انتهيك متسئي لما النبي عليه الصلاة والسلام فحش حماق زربا يبزح عبدك سبات لهم حتى خمتي نرئيو بزح وانا له حدا سب مسعاركو خراخبن كله وي مزفولطو سب كراخبن كله ات السلام ابها هلا ناتو خندي السلام عليكم تسلمنا زمصو السلام ابها هلا كند زبل انت ود خمزيا انت ود خمزي قال اندابل حماق زربا انت تزاربه ات تبهالاي دماني كند زغهيو اندحممو نتغداي انتي اندخونه يبلو مالتي دا سحاق نتغداي يقبلو مالتي اذ انتي مالتي يعني انقلب المعروف الى منكر والمنكر الى معروف اتي معروف سناي تكبار انتي كوينو ناب حماق تغيروا اتي حماق تكبار دماني ناب سناي تغيروا دحر دا الكايو ازسي بديخا ندا صرفه ايد صوعكا دلو انتي قدامي اندحر دا الكايو نو صاوت ندل عادي ولا حنت انتي شغرالو بلكا اذا انتي زرداك يعني يصبح المعروف منكرا والمنكر معروفا كم زعينة اوان نبز حلو ازي دماني بعيننا نريو زلنا ابز اوان نازم مالتي كثرة الفحش تزارباي كزاربن كله بحماق يزارب كجمرن كله بحماق يزارب بل اتحماق زربان انتي كوين نابدك سبات يعني كمز نورمال عينت كوين مالتي ولا حنت انتي دلنتي ملمود انديو تايالو وي مخمز انتبله نديخا اندا صرفه انت ود خمزي قال اندابل اندا صرفه كان كله انت ود خمزي اندابل اندا تصرفه كان كله اندا تزاربه كان كله زي غداي زنتي يخون مالتي لا لا يصوعني يكدو دلو عركي سلازخونه يكو اغريبي يكو يبحال مالتي زي غداي زي ات النبي عليه الصلاه والسلام دنغرونا خمصي يدبلو مسي مالتي كذلك انت يالنا مالتي كذلك قطيعه الرحم كبزحي له قطيعه الرحم كم زندريو زلنا بزوان يا اخواني حدا سب مسحو سلام داي يبهاللو اوان بل عمتات سلام داي يبهاللو يا الله يعني كساب كند منتا يتلبنا قيسو كاب حنت خبد دوصو كلت حوات انتي يخونو مالتيوم يقرارصو زم سبات زياتهم اتينتي سلام ايبلو اتينتي سلام ايبلو عمتات يصنحو حموش 6 عمت قاليهم الله ك10 عمت داي رايو احوات الله مالتيوم انتي يكبوم قال اندا اكل مرعى نيرو واندا اكل حزن نيرو او يرايو شعو سلام كبهالن كله خميلها دحن دغلخه شعو اتسبتي معستيكم ريخم من يركو وي كندي يالن دير اخو كندي كوين 10 عمت لنا خاب سيريو ود بخا ود ديخا 10 عمت يراخاين هو انتي كوينكم نيشتي تتناخفنا نيرنا بايرنا خلاص نسو خري انا خري بويرنا تصالينا ترححقنا لا اله الا الله اذا انتي مالتي حدا خفتي علاماتنا يوم القيامه نبي عليه الصلاه والسلام زنغرونا غداي مالتي
الله جل وعلا أب قرآن كندي متنقق توريدو نزقو دايزي فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم يعني أولئك الذين لعنهم الله ربنا سبحانه وتعالى زياتهم زمسا زياتهم قطيعة الرحم دقابرو زخونو سبات صدرهم دقرصو زخونو سبات صدرهم ديبصحو زخونو سبات زم سبات زياتهم الله جل وعلا أب قرآن ناتم ملعون دبلهم كافت رحماناتي اتسقوقو سبات يوم دبلهم زياتهم كوين ماتهم لذلك خمت النبي عليه الصلاة والسلام دبلونا إذا خبزحي دبلوه بزيحو نهله بعيننا نريئو لنا ماتيو قطيعة الرحم يا قاطع الرحم اتق الله أنت قطيعة الرحم تقبر رب فراح علامات قيامة يمسيد الله كم زتريو دلخا بعلخا تريو دلخا بعلخا تتقبرو دلخا إذا حدا خافت ملكتاتنا يوم القيامة أيو كاوم أنتي خدحن كافت قيامة خيمتك كان كل خير كبتك كان كل ما أنتي كافت عذابنا يا رب سبحانه وتعالى ما أنت خدحن سدرخا بصح نفس درخا قرب كم زجيرون ندي خمس جارين ندي تبل كل زينتها يكون مالتيو مخنياتنا يمنتها يكون قطيعة الرحم نخد قبر حق أخا نخد وسد خلك لك عسب ولا حنتي يلن حق أخا موساد مالت جن انتهي مالتها يكون قطيعة الرحم مقبار أيكونن كذلك خافت النبي صلى الله عليه وسلم دنجرونا مسؤول تحوس انت يالله سوء الجوار لهم النبي عليه الصلاة والسلام عجيب انتهي مالتي سوء الجوار قربة النتي خف له كمي مالتي قربيت كاسي أزيا عقد راح تقبر يخون مالتي نسخان عقوت أزيو نسونا عخاي أزيك لا إله إلا الله زي كفت انتهي مالتي كفت علامات نهي يوم القيامة النبي عليه الصلاة والسلام دنجرونا حال نسي مالتي انتهي لهم النبي عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يظهر الفحش له والتفاحش وقطيعة الرحم وسوء المجاورة لهم النبي عليه الصلاة والسلام انتهي زي سوء المجاورة تي قربيت كاسي كميل كا قداء كايو ترح نعوخ كميل كان تاي يمصون خير نخي مصون مالتي اتي مقداء ببزح عينت كخوني خيل حواتي حنساب قال اندحر دا باف دقيو حماق نجر وحاف اندحر دا تقد فلو خونكا اندحر دا حماق تزاربو خونكا سلام اندحر دا ديت بلو خونكا حماق ناتو تتمني اندحر دا خونكا حنساب الله خمتي ربنا سبحانه وتعالى القرآن دبلنا ويمنعون الماعون دبله قربيت كان دحر دا أخابا خازخونا نجر قليل نجر كل سبت أكمل النجر ما يهبني تيلوكا ما يتهبو مرفق هبني مرفق دستي شحاني مغدح قال خمزيتات هبني لو كان دحر دا ديت هبو خونكا ديت التقاقة من دحر دا أخونكا مستي قربة النت انتاي خانس خاد الله خمالتيو ازي سوء الجوار بهال فان قربة النت نقربيت كا مخبار كابت انتاي مالتيو كابت إيمان بالله سبحانه وتعالى ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام انتايلهم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فانتايلهم فلا يؤذي جاره يلهم نتي جار ناتوسي أي قد أيلهم النبي عليه الصلاة والسلام نتي جار ناتو نتي قربيت ناتو أي قد أيلهم النبي صلى الله عليه وسلم لذلك أحواتي انتاي مالتي زي كافت النبي عليه الصلاة والسلام تحبرونا علاماتنا يوم القيامة خمسي دبلوه زنتاي مالتي بعيننا نريو زلنا أبز أوان زي مالتي بعيننا نريو زلنا أبز أوان زي مالتي سلازي حواتي كل زن نريو زلنا علاماتات زنتاي مالتي زي ذا قيامة زي أب أفدق خمس الله زرديو أب أفدق الله مالت دمانتاي مالتي نبنوي حسابنا نقرب دلنا مالتي رب سبحانه وتعالى حسابناتنا فوكيس يقبر لنا اتزنبتاتناتنا يغفر لنا كل زملكتات زي الله جل وعلا نزا أخيرا زي أنت يا جبران بقلا صباح خلاص أخيرا خوينو كم تمزع أي جبران تاي لأغير الله ملكتات غير الله ملكتات زي كل زنتنا أنت مالتيو ما أنت خنت نقولو ما أنت كي مسأم كله نفتينا أخيرا زخون سنك حزنان خدلو كن قرب ما أنت وذلك أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أنت بالنيرو كزارب كله أنسي نوي يحمق الشاي دلني بالنيرو نوح مقاش أنت إيزاد ليو بوزح سنك إيزاد ليو قنت سنكنا تيد ما نوحدي بالنيرو مع أنه زمسازياتهم النبي عليه الصلاة والسلام نيروم كن دي نزدين زخديمهم كن دي سناي تكبار جيروم مزو خلو انتا يقبرو نيروم مالتيوم يفرحو نيروم اتسنكناتهم نب أخيرا دوس دمسي زي أكل كي كون مانتي يفرحو نيروم نحنا خانتاي جيرنا هنا انتاي مكارار بلنا نبزا أخيرا زي حيزنا ينخيد وحودي موني نزو وحود زنتاي نقبرو نصففو ولا زن وحدات زيات صفوفات كوينن ذنبي داي بزحون دحر دا كوينه تقداي اب رب سبحانه وتعالى تقام خون الناس لزخيل
እንታይ ንግበር ንጓየ ናብዚ ጉዳይ እዚ ከምቲ ረብና ስብሓንሁ ወተዓላ ሳቢቁ ድበለና ተጓየዩ ድበለና ንጓየ ናብዚ ጉዳይ እዚ ንብል ማለት እዩ ኣሕዋተይ ድተረፈ ብዙሕ ኣሎ ብዛዕባ ምልክታት ናይ የውም القያማ እቲ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ትነገሩና ናይ ሎማዓንቲ ደርስና ኣብዚ ክንውድእ ኢና ንሱ ግን ቀጻሊ እዩ ብኢዝኒላህ ስብሓንሁ ወተዓላ ኣብቲ ድመፅእ ደርስናትና ክሳብ ንራኸብ ንረቢ ስብሓንሁ ወተዓላ ንልምኖ ብሰላም ከራኸበና وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله جل وعلا مريتين سمايين سفترة عدمك يا رب سبحانه